فايتين. ايه الجبران شغال. تدمير مفاعيل مواد. عليها الدراعية. ليه؟ الصورة ليه؟ قتل السكواد من منين؟ كان قتل سكواد لوحده في السكواد من الوينرز. وين إيه؟ زباين مش عارف انا ده كان بطولة كان عصام جاب اللي لما دخل على يوسف بطولة كلا جد اكسجين طلعتهم 7-0 بجد. اضرب يا طوفان ما يهمكش. تعالوا لي بقى يا جدعان عشان انا ايه محشور عندهم وهم 3. بالله يا جدعان طلع عظيم حرام بالدمج اللي هو اطلع بصفر. ايه؟ بس حرام بالدمج ده كله اطلع بصفر كله في الاخر. ميتين البطاقة. يا السنايبر اتاخدت بالغلط. يا ابن الفجرة يا كيف يا ابن الكلب.
الله يخلقك يا عم. لا غلط في الكلام اللي انا كنت فيه يا عم اللي باخد. لا عليك يا يوسف، امسح اللعبة يا يوسف، امسح القناة، مش حاجة تاني في حياتك. يوسف ايه يا عم الطوفان يا مالي؟ طوفان. كده القناه مش بتدمجك ولا ايه؟ كان مش يا عارف اضرب يا طوفان. طوفان الجلاد يحلى. لو انت صاحب اللوت اهم مني. حب الفجر اللي هناك. ده بيلبس البرميل العربي. انا اروح اكبر. هرجع ورا يا عم اللي ورا دي. لو حد عايز يجي يا عم. اضرب. 300. عارف لو ما اتحسبتش هيد ازاي يعني؟ جامدة كده. صايع وراك يا يوسف يا ولا خلاص. ده كنت بقول هو ما ماتش من على الميتين. انت عملت بجد ليه؟